الفيلم نحكي لك على ال synopsis حكيته معناتها. انا ال bâtard معناتها bastard هو اللي l'acteur c'est منعم شويات اللي هو اسمه محسن زاده. Donc يعيش في حومه ما فيهاش قانون، ما فيهاش شرطه، ما فيهاش بوليس، ما فيها حتى شيء، ما فيهاش، فيها سلطة الغاب كما نقولوا. معناتها تنجم تقول قانون الغاب هو اللي يحكم في العباد هذوما الكل. فما شكون يحكم فيهم اسمه الارنوب، هو وامه خالتي خضرا. Donc سي محسن هذا يدخل نهار من النهارات يدخل ال GSM هو وخليفة ال taxiste، يدخلوا GSM للحومه. Donc يركب antenne في دارو. À partir de ce moment-là كل شيء باش يتبدل في الحومه، هو باش يتبدل والحومه باش تتبدل. كي تجي تشوف حتى في الديمقراطيات الكبار معناتها قانون الغاب هو اللي يحكم فينا معناتها، فهمت؟ هذول un vernis، فما حاجة من برا اللي تغطي وكل شيء، اما وقت اللي فما مصالح وكل معناتها قانون الغاب هو اللي يمشي، فهمت؟ Par exemple كان في ليبيا توا اللي صاير في ليبيا كل شيء يتناحوا ويتقاتلوا كل شيء، حتى حد ما باش يحسوا. وقت اللي ولاو يدخلوا للابار البترول وقتها وين الناتو قال لهم attention باش يجيكم. هذا هو قانون الغاب. يدور قانون الغاب موجود يدور ذاك علاش حبيت الفيلم تكون عنده معناتها تكون فيه ما حبيتش معناتها ما حبيتش يكون معناتها مقيد يعني que ce soit زمنيا ولا اللي هو معناتها ببلاد ولا بحقبه كما نقولوا وقت ولا حاجه. لا، حبيت يكون فيلم محلول معناتها، ما حبيتوش يكون مسكر، فهمت؟ هذاك هو علاش قانون الغاب يقول، على خاطر هذاك هو اللي عايشين فيه حتى في المجتمعات يعني في تونس قانون الغاب هذاك هو اللي يمشي. كيف كيف يحكي على زاد معناتها نظن انه فما قراءة سوسيولوجيه من الاول، فما قراءه اللي تحتها الثانية هي قراءة يظل اكثر سياسيه. Donc bien sûr لما تحكي على دور التكنولوجيا في السلطة والتسلط والدخل هذوما في بعضهم وكل شيء، c'est normal. هو de toute façon هكا ولا هكا تحكي على السوسيولوجيا، donc automatiquement le social كيما نقول، le social plutôt c'est la politique. معناتها كي تمس الجانب الاجتماعي تمس السياسه. فما la comédie mais c'est pas une comédie، لا ما نظنش، ماهيش كوميديا معناتها بحته. يظل خاطر الفيلم تنجم تقول يبدا من اللي يبدا هو يبدا معناتها مع ال personnage نتاعو معناتها يبدا يظل يهبط يتيح، مانيش في النسق نتاع الكوميديا، ولكن فما يمكن فما مشاهد فيهم الكوميديا، هذاك الطبع نتاعي يرجع لي، فهمت؟ Mais عمري ما خممت باش نعمل كوميديا. يمكن من الاول في الكتابة كانت كوميديا. Affreux Sale et Méchant, oui, c'est une de mes références, bien sûr. Affreux Sale et Méchant نتاع Ettore Scola، c'est يظهر لي اخر فيلم كوميدي ايطالياني اللي من ال vague هذيك نتاع الكوميديا الايطالية نتاع السبعينيات اللي كان عنده وقع واثر، وفيلم كبير ياسر و qui a influencé plein de gens, entre autres Emir Kusturica. معناتها وهو بيدو Ettore Scola الفيلم هذاك اللي influencé par le néoréalisme italien. معناتها هي حلقة de toute façon تنجمش تكون ما عندكش des influences، ولكن dans les influences الاخرين aussi يمكن في l'univers هذاك هو l'univers اللي خدمت فيه. ولكن الفرق c'est que Affreux Sale et Méchant c'était un film اكثر معناتها واقعي، يخدم على الواقعية تنجم تكون مجرده معناتها، بالرغم اللي les dialogues و les situations sont loufoques وفما كوميديا برشا فيه وكل شيء، ولكن Bastardo كيف كيف يظل ثم واقعية مجرد واقعية لكن مش مجرده، على خاطر l'univers نتاعنا on est plus dans un univers fantastique. معناتها عندنا فما des éléments، فما حاجات اللي هي كما قال شادي عرفاوي نحن في الواقعية السحريه، هذا entre guillemets bien sûr مش كلمتي. Donc يظهر لي فما une influence، oui، مش Ettore Scola برك. افضل لي هو الفيلم اسمه Bastardo، حبينا نكونوا انه كل شيء في الفيلم يكون عنده un côté bâtard، معناتها ما تنجمش تعرفوا منين جاي. مثلا في les costumes، في الملابس، حاولنا مع نادي عليان وصلاح بركة اللي هما معناتها les concepteurs des costumes، حاولنا ان نمشيو من les époques الكل. حتى مدير التصوير قال لي كي تجي تشوف حتى ال figuration، كي تشوفهم حتى نبداو نصوروا فيهم، تشوف واحد لابس تقولش عليه un paysan français des années 50، واحد لابس تقولش عليه تونسي، واحد لابس تقولش عليه مش تونسي. حاولنا حتى les époques الكل حاولنا نبدلوا ويكون انه à chaque personnage، حتى الشخصيات في الفيلم يكون عندهم شخصيات قويه، معناتها الشخصية عندها شخصية قويه. هذا يتعدى بالملابس bien sûr، يتعدى بالديكور، هذا l'univers تاع الفيلم يتعدى كيف كيف بالضوء، يتعدى. بالكاميرا، يتعدى هذا الكل بالاختيار تاع الممثلين وكل شيء. Donc حبينا من الاول، le mot d'ordre انا pour moi c'était نمشيو dans un univers مش موجود bien sûr وكل شيء، واللي يخليك ما تفهمش روحك انت وين تلعب، c'est-à-dire ماهيش، ما تعرفش l'époque، ما تعرفش الوقت وقتاش، ما تعرفش انت وين، à part quelques petites références معناتها انك تحس روحك في تونس. ولكن اهم حاجة حبينا نفسخوا اي حاجة تحطنا ان موجودين في بلاد، معناتها يدور لي حكاية باستاردو كيما صارت وكيما تصورت وكيما تخيلناها الكل، على خاطر مش خيالي انا برك، ولكن يظهر لي انه فما équipe كاملة خدمت على الفيلم. يهزنا باش نعرفوا، يظهر لي يهزنا باش نقولوا انه يمكن الفيلم هذاك ينجم يصير في اي بلاصة اخرى، على خاطر من الكتيبة حبيت انه تكون حكاية universelle، معناتها حكاية ما نحبش تكون مرتبطة ببلاد برك. Budget قديه؟ فتنا زوز برك. غالي غالي الفيلم غالي، oui فتنا زوز بالكدا زاد. زوز مليار دوات. اه. زوز مليار دوات. زوز مليار دوات شويه.